بعد شتريد؟ انطيتك عمري انا وما بخلت عليك، سلمتك حياتي وقلت لك تدلل. يا عشق الصبا وتيهني بين الناس، عذبت السؤال وحقي من نسأل. دللتك دلال وكل شي قلت لك صار. المهم ما اريد قلبك عني ما يقبل. وانا زعلان. لا تزعل، لا تزعل حبيبي، ايش قصرت وياك؟ موتني خلاص وكون ما تزعل. لا تزعل حبيبي، ايش غيرك وياي؟ هم القلوب باللحظات تتبدل. لا لا ارجوك، ذاك انا بعدنش ما تمر الايام، لكن انت شوفك مو مثل الاول، تعايريني بدلالك وانا كل هموم، وما اريد انا اعيش بهمك مدلل. من قلبك حكيت الحكي هذا وياي؟ ومعقولة بكلامك هذا تتقبل؟ لا تجرح احساسي، لا تجرح احساسي، وتدري كل الزين انا على الزعل ما اقدر اتحمل. وانا كندوب، انا كندوب اظل وياك، تزعليني وترضيني، تتيهيني بكلامك وابقى ما اندل. هذه القصيدة مليت الاعذار وقلبي بيك احتار، حظ اعوج وياك ايش وقت يتعدل. قلت مليت؟ اي مليت. اذا مليت مني يجوز كل شي يصير، مرات البشر من نفسه هم يمل. واذا ناوي الفراق، واذا ناوي الفراق انتظر خله يطول، بعد صغير زرعش يحمل المنجل. تريد وياك ابقى حسبني حد الموت، ما قلك نسيت وقلبي يتحول. واذا ما تريدني، واذا ما تريدني احسب لي بعد اسبوع، ما قلك اموتا بس اقول انسى.